5 دقائق وينتصف ليل 25 من أبريل من عام 1986. كل شيء بدا هادئا داخل محطة الطاقة الذرية في تشيرنوبل بأوكرانيا، التي كانت حينها ضمن أراضي الاتحاد السوفيتي. 200 موظف ومهندس ينفذون أعمالا روتينية داخل جدران المحطة، بينما كان مدراء يجرون اختبارا بالمفاعل النووي رقم 4 للتأكد من عمل نظام التبريد خلال انقطاع التيار الكهربائي. هو عمل كان يجب أن يتم قبل سنين، لكن لأسباب مجهولة يجب أن يتم هذه الليلة. 90 دقيقة مرت قبل أن يطلق رئيس المهندسين الكهربائيين صفارة الإنذار، وفي غضون دقائق بدأت أسوأ كارثة نووية عرفتها البشرية. انفجاران هائلان دويا في المفاعل رقم 4، أطنان من وقود اليورانيوم والجرافيت المشع انتشرت في الجو. الفاجعة بدأت ببضع قتلى جراء التفجير، ثم حصدت عشرات الآلاف بالإشعاع الذي تفوق بأضعاف على ما أحدثته قنبلة هيروشيما الذرية. لم تشرق صباح يوم 26 من أبريل من عام 86 حتى كانت الحياة في محيط عشرات الكيلومترات مستحيلة قبل 40,000 سنة. مدينة بريبيات القريبة تحولت إلى مدينة أشباح، بينما بدأت سحابة فظيعة من الغازات المشبعة بنظائر مشعة سامة جولتها في أوروبا، لتنال في طريقها كل كائن حي تصادفه، إما بقتله ببطء أو بتشويهه وذريته لأجيال. حينها فقط علم قادة الاتحاد السوفيتي أن دولتهم العظمى بدأت بالانهيار. أنت ونحن من المحظوظين الذين لم يشهدوا رعب تشيرنوبل، لكننا سنقص عليك كل أسرار أسوأ كارثة نووية عرفتها البشرية. المفاعل رقم 4. في عام 77 وعلى بعد 80 كيلومترا شمال مقاطعة كييف بأوكرانيا، لم يكن يعلم الاتحاد السوفيتي أنه يبني أحد أكبر المسامير في نعشه عندما قرر بناء محطة تشيرنوبل للطاقة بمفاعلين هما 1 و2، فيما أنشأ المفاعلين 3 و4 بين عامي 81 و83، إضافة لمدينة بريبيات المسكونة بالعمال وأسرهم على بعد كيلومترات من المحطة. وكان من المخطط إضافة مفاعلين آخرين 5 و6، لكن كارثة تشيرنوبل وضعت حدا للحلم السوفيتي عندما كان عمال المحطة يجرون اختبارا روتينيا للتثبت من اشتغال نظام تبريد المياه أثناء انقطاع التيار الكهربائي، إلا أن خطأ في التشغيل أدى لتعطيل توربينات المياه، ما رفع حرارة اليورانيوم بالمفاعل الرابع إلى درجة الاشتعال، فكانت النتيجة انصهار قلب المفاعل الرابع وانفجارين كبيرين تسببا بكتلة لهب نووية من المواد المشعة ارتفعت لمسافة كيلومتر بالسماء. فرق الإنقاذ السوفيتية تدخلت لإخماد الحريق المرعب، لكن دون ارتداء معدات وقاية من الإشعاع بسبب عدم توعية السلطات للمنقذين بتسرب مواد خطيرة مثل اليورانيوم والبلوتونيوم والسيزيوم واليود. وبحسب شهادات رجال إنقاذ شاركوا بمكافحة الحرائق، فإن للإشعاع مذاقا يشبه المعادن ويسبب الإحساس بألم وخز المسامير. ولم تمض أيام حتى لقي أكثر العاملين ورجال الإطفاء مصرعهم إثر التعرض المباشر للإشعاع الحاد، في وقت تواصلت الحياة اعتيادية في مدينة بريبيات المجاورة يوما كاملا لمحاولة الحكومة التكتم على الحادثة، إلا أن حجم الكارثة أجبر السلطات على بدء إجلاء سكان بريبيات البالغ عددهم 50,000، لكنها أخبرتهم بأنهم سيغادرون المنطقة لبضعة أيام لا غير، ليترك الأهالي وراءهم كل شيء في بيوتهم التي لم يعودوا إليها أبدا، بعد أن تبين لاحقا أن لا حياة ممكنة بمنطقة تشيرنوبل قبل 24,000 عام.
وهو ما كانت تجهله فرق الإنقاذ التي استمرت تكافح الحرائق بطريقة ذاتها ل10 أيام، قبل أن ينصح الخبراء برمي الرمال والرصاص والنيتروجين من المروحيات لإطفاء الحريق وتخفيف مستوى الإشعاع، مع استمرار تجنيد 600 ألف شخص في عمليات إخماد النيران وإزالة مخلفات الانفجار المشبعة بالإشعاع، بالتزامن مع إخلاء المدن المجاورة وإرسال فرق إعدام للتخلص من كل الحيوانات المصابة بالإشعاع السام. بينما كانت الكارثة تمتد بتحول الإشعاعات النووية لسحابة قاتلة أمطرت غبارا خانقا وشظايا حطام في الأرجاء، قبل أن تنتشر السحابة في أوكرانيا وجارتيها روسيا البيضاء وروسيا، ثم تجزأت إلى 3 سحابات أخرى ساعدت الرياح في حمل أولاهن إلى بولندا والدول الإسكندنافية، والثانية إلى تشيك ومنها إلى ألمانيا، والثالثة إلى رومانيا وبلغاريا واليونان وتركيا. الموت اللانهائي. ما زال الرقم الوحيد المتفق عليه لضحايا الكارثة 31 عاملا ورجل إطفاء، إما قتلوا على الفور بالانفجار أو جراء التعرض للإشعاع مكان الحادثة، فيما تتباين بقية التقديرات حتى الآن بشأن العدد الحقيقي للضحايا. الأمم المتحدة قدرت عدد القتلى ب4,000 شخص، فيما تقول السلطات الأوكرانية إن العدد يتجاوز 8,000. منظمات دولية أخرى توقعت وفاة ما بين 10,000 وأكثر من 90,000. أما منظمة السلام الأخضر فقالت إن 93,000 شخص توفوا بسبب الإشعاعات، قبل أن تعود جهات رسمية أوكرانية لتعلن أن عدد الضحايا تجاوز 130,000. ما حدا بموقع بازفيد الأمريكي ليؤكد أن لا عدد نهائي لقتلى تشيرنوبل، كما كشف كتاب Voice from Chernobyl تفاصيل موت بطيء شنيع عانى منه المصابون، بينها تبرز مخاط دموي وخروج أجزاء من الأعضاء الداخلية مع السعال وانتفاخ أجساد المصابين مع تشوهات وظهور بقع سوداء في الجثث، حتى وصل الأمر ببعض الجثث أن تحولت للون الأسود تماما كالفحم، بينما وصلت عمليات الإجهاض إلى 200,000 نتيجة رهاب الإشعاع. وفي أوكرانيا وحدها خلال السنوات ال5 الأولى بعد الكارثة ارتفعت حالات الإصابة بالسرطان بين الأطفال إلى أكثر من 90%، وخلال السنوات ال20 الأولى تم تسجيل حوالي 5,000 حالة سرطان بالغدة الدرقية في روسيا وأوكرانيا وروسيا البيضاء لأشخاص بعمر أقل من 18 سنة. كما سجلت المنظمة الطبية الألمانية ضد الحرب النووية إصابة 4,000 شخص في منطقة الحادث بسرطان الغدة الدرقية. وبحسب إحصائية رسمية لوزارة الصحة الأوكرانية، فإن 2,300,000 من سكان البلاد ما زالوا يعانون حتى الآن بأشكال متفاوتة من الكارثة، بينما تلوث 1,400,000 هكتار من الأراضي الزراعية في أوكرانيا وروسيا البيضاء بالإشعاعات الملوثة، لتعرف المنطقة المحيطة بتشيرنوبل بالغابة الحمراء بسبب موت الأشجار، فيما تعرف مدينة تشيرنوبل ومدينة برابيت والكثير من المناطق المحيطة حتى الآن بمنطقة العزل أو المنطقة المحظورة وغير مسموح بالعيش أو الانتقال إليها. وبالرغم من ذلك لا يزال نحو 150 شخصا يعيشون على حدود المنطقة المحظورة ويرفضون المغادرة، إضافة إلى مئات الكلاب الشاردة التي تعيش في غابات تشيرنوبل، وهم سلالة كلاب منزلية تركوا هناك وتمكنوا من النجاة، لكن متوسط أعمارهم أقل بكثير من سلالات شبيهة بالعالم بسبب الإشعاع. تابوت السوفييت. حاولت القيادة السوفيتية كعادتها التكتم على وقوع كارثة نووية والتعتيم على أي أنباء قد تصل للمجتمع الدولي، إلا أن القادة السويديين طلبوا تفسيرا لما سجلته محطة طاقة نووية في ستوكهولم من مستويات إشعاعية عالية بشكل ملفت قرب محطة تشيرنوبل. وفي 28 من أبريل اعترف الكرملين بالحادث، لكن دون إدراك حجم التسريبات ومداها،
وفي مطلع مايو خرج الآلاف في موسكو وكييف ومنسك عاصمة روسيا البيضاء بمسيرة شعبية للاحتفال بعيد العمال السوفيتي، بينما كانت الرياح توسع دائرة الانتشار الإشعاعي ليشمل أوكرانيا وروسيا البيضاء وروسيا الإسكندنافية وأجزاء أخرى من أوروبا. الكارثة ظلت تتسع والسوفييت يتكتمون حتى 14 من مايو، حين تحدث الرئيس السوفيتي ميخائيل غورباتشوف عن الحادثة وأمر بإرسال مئات الآلاف من رجال الإطفاء وأفراد الاحتياط العسكري وعمال المناجم إلى موقع الانفجار من أجل إزالة الأنقاض واحتواء الكارثة، ليبدأ طاقم عمل بتغليف المفاعل المعطوب بالخرسانة الفولاذية الصلبة بهدف منع أي تسرب إضافي للإشعاع. ورغم أن بناء الخرسانة تطلب 206 أيام من العمل ليلا نهارا، إلا أن هذا الغلاف الفولاذي تعرض في عام 2010 إلى تشققات، فبدأت أوكرانيا بتشييد غلاف إضافي أكثر سمكا وأشد صلابة بدعم مالي دولي. وفي نوفمبر عام 2016 تم الانتهاء من بناء الحاجز الصلب الآمن بوزن 35 ألف طن وتصميم لعزل الإشعاع مدة 100 عام. وعلى الرغم من إقبال سياح على موقع تشيرنوبل المهجور، ما زالت كارثة تشيرنوبل أحد أسوأ الكوابيس التي عاشتها البشرية، بدق ناقوس الخطر لاندثار البشرية حال ارتكاب أي أخطاء مع الطاقة النووية، بعد أن خلفت كارثة تشيرنوبل عددا لا نهائيا من الضحايا وتلوثا بيئيا مرعبا، وكانت بحسب محللين المسمار الأكبر في نعش الاتحاد السوفيتي الذي انكشف افتقاره لمقومات الدولة العظمى، إضافة إلى استنزاف المليارات في عمليات تنظيف مخلفات الحادثة الشنيعة والخسارة البالغة لمصدر الطاقة الأساسي في المنطقة. إذ إنه ورغم الكارثة لم تستطع أوكرانيا إغلاق المفاعل نهائيا حتى عام 2002 دون أن تقدر على طوي صفحة أكبر كارثة إشعاع نووي عرفته البشرية.